قال رؤبة بن العجاج: وكان المنصور اتهم بني تميم أنهم آووا عبد الله بن علي حين خلع. هل تعرف الدار عفت أندابها، فهاج شوقا شائقا ذهابها، فدمع عيني لا يني تسكابها، ذكرها من طرب أطرابها، والبيض حيث أرجت أطبابها، ذكي مسك شبه ملابها، كأنها من طول ما ينتابها، إنجيل أحبار وحا كتابها، وقد ترى مؤتلفا أترابها، أزمان أروى رؤدة شبابها، مهات خنس عذبة رضابها، يلقى بعطفي شارع أخطابها، مزؤودة لا ينجلي غرابها، فقد مضى من حجج أحقابها، وبلدة مغبرة أقرابها، لماعة موصولة سهابها، بأرض حر قذفي بابها، يجري بضحضح الضحى سرابها، إذا علاه اطردت حدابها، تعوي بسقطي مقفر ذئابها، يحبو بحاب ضفر أصلابها، إلى نعاف جناح أنصابها، تعسفتها قلص تجتابها، إلى دفان سدم أشرابها، علي من ريش القطا أزغابها، إذا المهارى دميت أنقابها، في سبل ضحاكة نقابها، وقد يلذ رائدا جنابها، يحلي بنضخ الندى أعشابها، تراوحتها خلج أهوابها، فلا تني سارية تنتابها، وغاديات سحج أهبابها، ودجن غين حرج ذهابها، ينهض من عورته سحابها، تبرق حين يستوي ربابها، من حوم غين سرب أسرابها، في ديم تساقطت أهدابها، وقد ترى حر الركام لابها، بها وأنضى درست هضابها، والخيل تعد القفز عرابها، بأسد غاب يتقى توثابها، تضبر حين يبتلى ضرابها، في أجم من الرماح غابها، وقلت جدا يرتمي اعتابها، في كل نحو ينتحي جوابها، إذا القوافي أسمح اقتضابها، سامح أو ينتحب انتحابها، من نجوب عادية أحسابها، وغارة مستوعب إعابها، في فتنة يلتهب التهابها، شهباء في مستوقد شهابها، تحمي إذا تحزبت أحزابها، قمن بها حتى خبا أجلابها، واجتحرت من خوفنا أحبابها، وطار في طياره ضبابها، عنا وقد أرهبها إرهابها، وقد علمنا أننا أصحابها، لما عوت من كلب كلابها، كان علينا بالشبا عقابها، وحسد لم ينكنا تكذابها، إن تميما برئت عتابها، من كل عيب معتب أعيابها، وصار أهل عيبة عيابها، لم يلتبس بقذرة ثيابها، وأكذبت بالغيب من يغتابها، جاءت تميم واقعا غرابها، بطاعة لينة رقابها، إلى الذي من أصله نصابها، ومن تراب أرضه ترابها، وفي عرى أسبابه أسبابها، حتى ينال آدم انتسابها، يهوي حيال أو به مآبها، خليفة الله الذي إجلابها، إليه حين يرتمي عبابها، أو حفشت من ثغب ثغابها، بالسيل حتى استجمعت رغابها، دوالقا ينثعب ثعابها، إلى جبا واسعة رحابها، تسقي وتسقى الدفقا ذنابها، كم من عدا مذروبة أذرابها، إذا القروم اصطخب اصطخابها، وأصلقت من حرد أنيابها، أسكت خوف ردنا قبقابها، وإن تميم بذخت صعابها، أذل أعناق العدا جذابها، بالحصد أو مختنق سئابها، وكسرها الأعناق واعتصابها، عرسا وهرسا معكا جرابها، ينفل من قارفها ذنابها، وغلبت في نائب ينتابها، وأمة تحزبت أحزابها، من ساسة الناس ومن أربابها، إذا الحدود اعتلبت أعلابها، لم يلتبس بح
حقنا مرتابها، وإن قريش ناب مستنابها، أو عصبت أو ثأرت عصابها، ورابها بالله وارتيابها، تنمي به إلى العلا أحسابها، ومكرمات واجب منجابها، ما فوق حيث يبتنى منابها، إلا سماء الله أو حجابها، أوتادها إذ مدها أطنابها، في خالدات الرسب أرسابها، والحرب حين اشتغب اشتغابها، وخفقت في حصد عقابها، نردها مفللا أنيابها، إذا الأمور علمت أطبابها، وطاح عن مصدقنا تكذابها، وإن جرى في غية آلابها، لم نغوي حتى رجعت ألبابها، وإن عصين كبها كبابها، وتلها في تبة تبابها، والحرب حين يلتقي أشابها، وسمها شعشاعه لعابها، تزل عن هضبتنا شعابها، وعن جبال صعبة شقابها.